يا ساتر بركة يتمير فنكل إيري ميديا الزوايد أباو مدرسة الشبابيت يا أشوف كورسا بساوة سلام تخاطاتلتي فنكل إيري ميديا إكسترا كمي تمسيو كامبالاي غواندا كابجر كبستيدينا عزوز سلامتنا نابق ميبتا نلو معرب مشات كلتا قنبت جبالكو بخلت وانا وزيناتات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سناي مكتال كبرى تغطاتلتنا بتيك قدامين ريو أقداس زعبا مسئن فيلم إثيوبيا تباهل هاجر بوشت بقرامن بزقات مازولو تتابوتات إذا هاجر دارقا نام مفراس قصة تغراريبا تركب هلا منغستي نايت هاجرن سرعات بلتقنان إثيوبيا عقمتات كم جلوا نممسالن نمرأين أما حبراوي مراقبيتات عاب درامان تواسون كسرحو نعزبو مالنا إذا إثيوبيا حيل بحردو حيل مدردو إثيوبيا درونات أفريدو إثيوبيا نفرت سريحة النابلكا أو جزء على فكرنات بوزح مناوراتات ككاية تعزيبنا إثيوبيا تأي تفرلا بومباتات تفرلا نعاو خوينا ونخالوت هاجرات أفريقيا تأي كتشيت يازبل زرباتات ون سمعنا نيرنا إذا كل خجبر أن دراماتات سرعة بلتقنا نتزلوا ودخمتات نمشيفان زقبر زلوا فانترتر مخانو الدقيقنا فليتنا نركب لنا وشتاو كنتات نايت هاجر كيناتن ورا كيناتن عبليلو يركبالو سرعة بلتقناقا أبزحج ساعات منبر سلطانو خيت جمتل كم هبي السماي كيفرسا أم محلاو تتسميدو يركبالو إمباس أمريكا بتهاجر دحر زوجو متنقطاتات كالوت معرابوين هاجراتون زيغاتاتن نابتو هاجر كيغشون مفنقل منقس بتهاجر كير مخانو بسفي حبريتاتات مزرقاح تتحيزنو يركبالو كابزو قداي كيوتانا منغسي إثيوبيا مس غرباب تهاجرات كاب إيرترانا جميركا مس جيبوتي صومال سودان زلو مس صحابات نريون نعزبونا لنا مس دوب سودان نوح اوان قد نايدوب مس صحابات الو ابز حلفه 3 عامتات كا اتز نبره نايدوب مس صحاب رجمن بترغاغم اوانات ناب ግጭት كمرح تراي نيرو ابز حلفه كلته معلتات عطقات نايدوب سودان دوب إثيوبيا تحيسوم اب حنتا عدي بانديرا نا إثيوبيا وريدوم نايدوب سودان كم تسقلو مراقبيتات نا إثيوبيا ناي مبرق أفريكان بسفيح زيناتات زرقحنن قليتن نيرن كم زعينات أقاطعمتات كفتر أبزز حلفة 3 عامتات حجي نخلا يجزيو سرعات بلتقنان أب 4 كيلو زركب منقسن مس قربا بالتهجرات أب كندي بفقرن بسنيتن بسلامن بديبلوماسياو منقد ديزنبر نزن قربا بالتهجرات سلازة تناخف بدحريت مخان أجندا زهبا هجرات كم بعد حبرات إمارات عرب إسرائيل كالوت معرابوين هجراتن إيه جزاناتن نخصاصي أب كم زعينت نجرات تشميمون ستيمون يركبالو منغستو جيبوتي أوش تهاجر زنبرو بأماي تاشحاز غطور إثيوبياويان بأس قداد إنا جففن ناسرن درو ناب هاجرو مملاس تتسميلو يركبالو سومالي لاندون أب هاجرا زركوب إثيوبياويان እቶም ዘይሕጋውያን ዝተባሉ ካብታ ክልል ወይ ካብቲ ቦታ ንኽወፁ ዘቕረበቶ ፃውዒታት ድሮ 3 መዓልታት ተሪፎ ይርከባሉ ድሕሪ 3 መዓልታት እውን ሶማሊላንድ ኣብታ ሃገር ዝርከቡ ዘይሕጋውያን ኢትዮጵያውያን ስደተኛታት ኣሲራ ናብ ሃገሮም ክትመልሶም ምዃና እናጠንቀቐትን ሓበሬታ እናዘርግሐትን ትርከብ ዘላ ስለዚ ስርዓት ብልጽግና ምስ ጎረባብቲ ሃገራትን ከምኡውን ኣብ ውሽጢ ኢትዮጵያ مس كللات زلو رجمن أجرجرن أب كم زعنت كنتات شميمو يركبالو إذا حجي بوجن دوب سودان مس منس إثيوبيا تفت يروجر كبزول لجيت أقليل كا زريكونن دوب تحسكا أمنح أنت هجر مريت متاو بانديرا وريتكا ناتكا بانديرا مسك المالد كساب كندي نتا بانديرا أوريدا نايكال بانديرا أمريت هاسك الجل هجر عبو وردات فشلت المخانو كابزي كتردان كتفلت انتخل إثيوبيا جن أبز حج ساعات نخمز عينت كنتات كتمكت زي تخل هجريا وشت أو كنتات نايت هجر كم بسفح أبزيناتات نابخم نقربو أب كل الأمحران أورمون زلو كينات حيال بزخنا ملكع يقتلالو أب كل العفر سرعات بلتقنا كمن تربايتات تقيمو ناب إيرتران منكسي إيرتران ودب عسب فتنتات كايدي زبولو كلل اتكلل أنصارو تقاومتات يكايدالو
ብዙሓት ሰራዊት ናይ ክልል ዓፋር ናብ ኤርትራ ኢዶም ሂቦም ሕጂውን ተቃውሞታት ቀጻሊ ዘሎ ስርዓት ብልጽግና ብወገን ክልል ሶማል አንጻሩ ተቃውሞታት ንምልዓል ምስጢራዊ ሓበሬታታት ከም ዝረኸበ ኣብ ዝቕንያት ክስታት የቕርባሎ። ስለዚ 360 ውሽጢ መሬት ኢትዮጵያ ኩናትን ወሮ ኩናትን ዓብሊል እዩ ዝርከብ ዘሎ ኣብ መንጎ ብልጽግናን ሕወሓትን ዘሎ ምስሓብን ኣብ ዝቅንያት ንሰማይ ገጾ ዓሪጊ እዩ ዝርከብ ዘሎ። ስለዚ ዝሃገር ውሽጣዊ ኩነታታ 360 ኩናትን ወሮ ኩናትን ዓብሊልዎ ይርከባሎ። ምስ ጎረባብቲ ሃገራትን ህዝብታትን ከዓ ኣብ ከምዚ ዓይነት ምስሓባት ያሰጢማ ትርከብ ዘላ ኣብ 4 ኪሎ ዝርከብ ዘሎ ተልመደን ፖለቲከኛን መራሒ ናይቲ ሃገር ነዚ ነገራት እዚ ከስተብለሉ ተጸጊሙ እዩ ዝርከብ ዘሎ። ስለዚ ዝሃገር ውሽጣዊ ኩነታታ እናተሓቁነት ብኸምዚ ብደገ ዝመጽእ ከምዚ ዓይነት ተጻብኦታትን ክስተታትን ከዓ ነቲ ኣብ 4 ኪሎ ዝርከብ ዘሎ ስርዓት ዕምሮ ኣብ ምሕጻርን ኣብ ምውዳቕን ዝለዓለ ተራ ከም ዝጫወት ንምርዶ ዘሸግር ኣይኮነን። ስለዚ ኢትዮጵያ ዝገብራላ ኢትዮጵያ ዝትኾናላ ዝበሃል ዘረባታት መናውራታት ንውድቀትካ ንምሽፋን ምዃንኻ በዚ ኣጋጣሚ ነፍሲ ወከፍ ሰብ ክፈልጦ ይግባእ። كبرى تغطتلتي نابتي كالأينور إزعبا نسجر أزوم بغطتا مسكونتات إثيوبيا زتتحازو خينو بزحات إثيوبياويان ولدي إنا مارورو يركب لو إزمرتن عقرقرن زوم مخنياتات كا سرعات بلتقنا كاب أفدق أبيات تمرت خيترفة تمهارو بأس قداد موساد نابناي تعليم بوتاتات بجملة يقعزوم سلازلايو تطابقتي سو أو مسلات إذا بإثيوبيا زكايات زولقفا بفلايكا نتعت عدمة ناو تهدراوي معسكرات موساد بتري يقنن ولو مجلتيتاتون أو تيوم يركب له سرعات بلتقنا أب كللات أمحران أورومون زكايرو زلوكينات سراويتو بجملة رقيفومن مويتومن قسيلومن بزحات كاب سراويتوون نفانون قبار حرنوت أورومون إدوم هيبوم أتوم قالوكم قبرو زيك ألخا كابتو تهدرنا بحريروم نابزت فلالي سبيلاو هيوتوم أنا مرحيم دركب جلو سلازي مكلخالنا إثيوبيا بفلاي أب عقم سبو عب مدخامي أقات إمو دركب جلو سرعات بلتقناقا نزا أقات إمو دركب جلو حزرات سابن عقم سابن نمملايو كم ديوم عينت تحت عدمو تمهارو كاب أفدق أبيعت تمرتي بمزناح بقفان كال نقراتن ناو تهدراو معسكرات إنا أتوهم دركب جلو كساب 1 مليون እናኸፈሉ ደቆም ካብ ወተሃደራዊ ማዕስከራት ዝመለሱ ወለዲ ከም ዘለውን ኣብዚ ሎሚ ተዘርጊሑ ዝርከብ ዘሎ ሓበሬታታት እናተገልጸ ይርከባሎ። ጀዋሃር መሐመድ ውን ቅድሚ 5 መዓልታት እዚ ኣብ ኢትዮጵያ ዝካየድ ዘሎ መጠነ ሰፊሕ ግፋ ብፍላይ ካ ንትሕቲ ዕድመ ተምሃሮ ዘነጻጸረ ደው ክብል ማሕበረሰብ ዓለምካ እዚ ነገራት እዚ ክፈልጥ ኣለዎ ክብል ኣብ ገጻት ፌስቡክን ትዊተርን ሓበሬታታት ዘርጊሑ ነይሩ። ስርዓት ብልጽግና እዚ ሕጂ ዝገብሮ ዘሎ መጠነ ሰፊሕ ግፋ ልዕሊ 300,000 ሓደሽቲ ተዓለምቲ ክምልመል ጥሙሕን ዕላማን ሒዙ ዝንቀሳቐስ ዘሎ እቶም ዝነበሩ ሰራዊቱ ከምዚ ኣቐዲምና ክንገልጾ ፀናሕና ተፈራኺሾም ስለዘሎ ከምዚኦም ዓይነት ሰራዊት በትሕቲ ዕድመ ዝቆሙ እሞኻ ብቁፅሪ ብዙሓት ንምዕላምን ንምምልማልን ኣብ ከምዚ ዓይነት ምንቅስቓሳት ኣሎ። እቲ ኣብ ክልል ኣምሓራን ኦሮሞን ዝካየድ ዘሎ ኩናት ኣዳኺሞ እዩ። بوغان كلل تግራይውን ኩናት ዘይተርፍ ይመስል ናብ ኤርትራን መንግስቲ ኤርትራን ወራራት ከካይደ ይብለሉ ኣብ ዘሎ እዋኑን ሰራዊቱ ከዳሉን ከዕለመን ገደን ስለዝኾነ እዚ ሰለስተ ምኽንያታት እዩ ንስርዓት ብልጽግና ከምዚ ዓይነት መጠነ ሰፊሕ ግፋ ኣብታ ሃገር ከካይድ ደሪኽዎ ከም ዘሎ ምስቲ መንግስቲ ቅርበት ዘለዎም ወገናት እናገለጹ ዝርከብ ዘለው። እቲ ኣዝዩ ኣገራሚ ዝገብሮ ነዚ ጉዳይ ስርዓት ብልጽግና ነዞም ትሕቲ ዕድመ ህፃናትን ቆልዑን ናይ ሓደ ወርሒ ተዓሊም ብምሃብዩ ናብ ግንባራት እናሰደዶም ዝርከብ ዘሎ እዚ ኸኣ እቲ መንግስቲ ክሳብ ክንደይ ውድቀት ኣጋጢሞ ከም ዘሎ ካብዚ ኻ ክትፈልጥን ክትርዳእን ትኽእል። እዚ ዝግበር ዘሎ መጠነ ሰፊሕ ግፋ ትሕቲ ዕድመን ካልእ ነገራትን ኣብ ግንባራት እናእተኻ እናዓለምካ ናብ ግንባራትን ማዕስከራትን ወሲድካ ኩናት ክገጥሙ ምግባር እቲ መንግስቲ ኣጋጢሞ ዘሎ ውድቀትን ዓቕሊ ጽበትን ክሳብ ክንደይ ኣብ ጫፍ በፂሕሎ ካብዚ ኩነታትን ክስተታትን ክንፈልጥን ክንርዳእን ክኢልና ኣለና። ስለዚ ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ ኩነታት ነዚ ዝመስል ተጣበቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ፖለቲከኛታት ናይቲ ሃገርካ ነቲ መንግስቲ ዝገብሮ ዘሎ ተግባራት ደው ከብሎ ጻውዒታት ከቕብሩን ማሕበረሰብ ዓለምካ ነዚ ጉዳይ ክኽንኖ ሎመዓልቲ ሓያል ጻውዒታት ከቕርቦ ውዒሎምን ኣለውን።
كبرات تغطاتلتي فنكل إيرميدا إكسترا نلو مشيت هادالي زنبوركو كلت واناون أقدسن زعباتات إزغد كاتاتل وجن حكومي جمسل نيرو صباح بكال مدبات كساب نراقب سلام وسناي أبزل لكمو برغم شد دقريم فنكل إيري ميديا